خمس ست اغاني، بدات بقى تجربه الاول قبل ما تمتنع عن الغناء خالص في الافلام. بقى تغني غنوه او اتنين في الفيلم ده، غنت غنوه واحده اللي هو فيلم اسمه سر امراه، دي كلمات فتح قرى لحن منير مراد، كانت بتغنيها للفنان عماد حمدي اخراج عاطف سالم، اللي هي مستني ايه. نسمعها مع بعض. الكلمة بين قلبي ولساني.